مرحبا. شوفوا معنا في هذا الفيديو بن شيخ قال لهم انا نهضر باللهجة الجزائرية نتاعي ما نغيرهاش. يعني هذه الحاجة اللي مليحة، النقطة الحاجة اللي عجبتنا فيه كامل، يعني انه ما غيرش اللهجة نتاعو، قال لهم نحكي بها حب حب واللي كره كره. نخليكم مع الفيديو وما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. انا ماشي انا نهضر باللهجة تاعي، انا ما عنديش الحشمة ولا non non non، au contraire. كل شو احنا في الجزائر، البارح قلت لهم، قلت لهم احنا عندنا 48 لهجه، chaque ولاية عندها الاخر تاعها، au contraire c'est une richesse. هذا c'est انسان حاجة ثرية. هذه تاع ماشي faut pas انسان يكون gêné و complexé. انا ما على باليش، انا نجوز نهضر كيما موالف نهضر عادي وكذا، وهما هما دوكا لازم، ونقولها له لازم ديروا شوية un effort، مجهود باش توليو تفهموا les Algériens اللي يهضروا باللهجة. ماشي غير حنا نديروا l'effort، نتوما كاع دير، bien sûr نتوما كاع ديروا l'effort، c'est une richesse. هو كاع يعود يفهم، يعودوا يفهموا احنا كيفاش نهضروا كيفاش كذا، هذه هي.